شعجب ابو هلال اليوم ما سلم علي؟ بس حق عمي كثرانة فلوسه من الحنطة والشعير ومتغير، مو ابو هلال القديم. ابو هلال، ابو هلال. اهلا ابو بدر، امرني. ما يامر عليك ظالم، بس اريد اشتغل وقلت بلكي احصل شغل ويا ابو هلال. نام نا. ابو بدر، الشغلة مو شغلتك، ما تعرف شي عنها. علمني وانا اشتغل وياك. تعرف السوق كاروبة؟ لا، بس اعرف اسوق سيارة. هاي هي، راح اشوف لك سيارة صقبان، حتى لو يومية تعطي نص الشغل عادي، مو؟ عادي، اهم شي اشتغل. باكر ان شاء الله بال9 خابرنا، نروح انا وياك ونرتبها. هاي هي اخوي، رحم الله والديك. يقول لك ابو هلال صاير احوال من ورا الحصاد، وتريلة تروح وتريلة تجي، الا حنطة وشعير. سمعت عنه يقولون يتكبر ومغرور بفلوسه ومو شايف واحد قدامه. اللي يتهنى بس لا يروح زايد، لان الدنيا دوارة، واذا افترت على واحد الا تخليه قاعد على الحديدة. ويا ما تدوم له ما دام سوالفه مكسرة، الا يمشي عدل يلا تدوم. يركض من الصبح لليل ويزرع ويسقي ويحصد ويبيع، وتالي ما تالي يذبهن على السوالف الطايح حظها. صقبان احنا نريدها على قد موسم الحصاد ونرجعها الك. وش قد تطون فلوس؟ من نرضيك ونعطيك التريده، بس اعطينا التريله. نعطيك نص على المحصول. لا، اريد ثلث. صقبان قول يا الله. تعطيني نص والبنزين والدهن وكل تصليحات السيارة عليك. ابو هلال اليوم المحصول كلش زين، دق فلوس حصلنا، واليومية هيك نحصل. بعدك كل شي ما شايف، يومية احصل ضعف ذني، بس مو تحكي. زين وصقبان ما نقول له؟ لا، نقول له حصلنا بس 50,000، نعطيه 25,000 وسد حلقة بيهن. خوش فكرة، عافية عليك، هيش راح نطيك خوش طقة. حتى سعدية مرتك لا تخليها تدري. لا ما اخليها، شلون اخليها؟ زين وحمدية تدري لو ما تدري؟ لا وين تدري، غير الشرني على الحبيل. اقول حمدية ما اظلم سالفة مثل مزكي. عوفنا من سخام وخلنا نتقاسم الفلوس، وباكر نطلع من الفجر بال5 الصبح. ايش دعوة بال5؟ مو من وقت؟ كل ما طلعنا من وقت اكثر كل ما حصلنا فلوس اكثر، الاول لو نطلع ب3. هاي هي حجي، اطق لي ساعة نوم واجيك، نطلع ب3 ولا يهمك. اليوم طالع بنشاط للشغل. يا شغل انت دوم الشغل. ها شوين تريد تروح؟ حجي مشينا للرقص والنسوان الزينة. شو قضية ابو هلال؟ شاو الشغل؟ العمر يخلص والشغل ما يخلص. دام الوضعية هيج يلا حج مشينا. هاي كلها فلوس الحنطة، كيت كيت ابو بدر، هي الدنيا شبيهة. ما ظل دينار ما ذبيناه عن النسوان. هي الدنيا مولية. شلون راح تسدد ديونك وخلص موسم الحصاد؟ اصلا انا مطلوب. انا هم راح ابيع التريلة. يا تريلة غير هي ما صقبان. وصقبان ايش مدري؟ شو اوراق التريلة منين تجيبها؟ ابيعها كوم حديد. يلا حجي خلينا نمشي للمعارض. علي من هالمعارض، هسه نشترها على الفيس وتجينا كومة شراية. يلا شمتاني كان شرها. بس ابيعها اروح بفلوسها لاربيل. يلا ابو بدر ما دام بعنا الحلال بوجهنا للقرية النسوانية. قبل بوجهنا اجر تاكسي خصوصي وبوجهنا للكاولية. خذنا وياك هالمرة منشطات ومقويات. نحسب حسابنا هالمرة نروح على آخر حباية، ونكيت ونخلي النسوان كلها تلتم علينا. هاي كلها فلوس الحنطة، كيت كيت ابو بدر. رجعنا ولا دينار، حتى ما عندنا ناكل ونشرب. وانت عاوزك ما تكيت بهدومك، كلش نسيت روحك. شاو انت تشمر الشدة تقول طاش شكليت. لا تقولي ولا اقولك، اثنين طشرنا. وطشرنا بلا وعي. هسه شلون؟ نرجع نشتغل عماله. اخو شياب احنا يا اهلي طلعنا للشغل. شو نسوي؟ ماكو غيرها. ويا من نطلع؟ نطلع للمسطر. يلا حجي تعال باكر من الصبح وجيب شكو شي وياك يخص العماله، انكرك وشمشة وطاسه، شكو شي عندك. منو؟ انا ابو بدر. هسه بس ابدل وجهك. يلا بسرعة لا تعطل، اذا تعطلت احتمال ما نحصل شغل. يلا جيتك. السلام عليكم عمي، عند حائط خلفي اريد واحد يبنيه. يا عمي وصلت. ولك اسكت، احنا منين نعرف نبني؟ ولك ترهم اهم شي لقينا شغل. منو بيكم البنا؟ اثنين حجي. اثنينكم شنو عمي؟ هو حايط طوله 5 امتار، محتاج بنا وعامل. عمي انا البنا وابو بدر العامل. يلا خلينا نتوكل. قواهم الله. شلون البناء؟ ما تشوف الحائط عواج؟ ما عليك بالعواج، اهم شي القوة. عمي يا قوة وانت تبني منها وطابق يطيح منها. عمي حسدناها ان كان نشحلات المرسومات رسم. عمي عوف العواج وعوف القوة، الباب وين؟ يعني هسه انا اريد اطلع سيارتي وانت تريد تطلع، شلون؟ حجي نطفر طفر. عاجبك الجاي يصير بينا؟ إلا من ورا الكاولية، رجال شايب رجليك بالقبر، ليش ما تقعد وتسكت وإلا تكيت؟ بعد يا الكاولية ولا وصلتك. عقب ايش؟ عقب ما طاح حظنا وخسرنا كل فلوسنا. فقر بت فقر، نوب رجعنا مطلوبين حتى بيوتنا رهنوها. إيه تجوز إلا أنت ما تجوز. عندي لك خوش شغلة تخلينا نعلق. شنية؟ نجد بالشارع كون بيها فلوس وغير منطقة بعيدة عن منطقتنا. لا هو نجد منطقتنا بس نتلثم. ماشي حجي، من باكر البس الثامي ونروح نجدي. من مال الله ساعدونا في سبيل الله. بكرة ما عندنا ناكل. ابو هلال ملاحظ فلوس الجداوة أكثر من فلوس الحصاد. ولك طقينا راح نلعب بالمليارات لعب. باكر من الصبح نلزم التقاطع وكل واحد بمكان. يومين نشتري جكسارة وبيت. لو أدري من زمان مشتغل هاي الشغلة ولا هالتعب هذا. ابو بدر شو تقول نروح؟ وين نروح؟ للقرية النسوانية، للكاولية. مو أقول لك ما تصير لك شارة. خلاص أروح وحدي. اوقف اوقف اروح وياك. أنا هم بعد ما أصير لك شارة.